غادي نحاولوا نديروا في هذه الحصه غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال دو زيكزارسيس ان شاء الله. دونك غادي تلقاو في يعني في هذا الموقع غادي تلقاو جميع لي زيكزارسيس اللي كنديروا لهم تصحيحه ولا الدروس اللي كنشرحهم، فتلقاو لي فيديو هنايا مرتبين مزيان. كذلك غادي تلقاو حتى هاد لا سيري ديال اليوم ولا التمارين ديال اليوم غتكون مرفقه في واحد يعني في لا فيديو اللي غادي نحطو في لاشين. وحتى اللي بغى يعني ما بغاش يمشي للموقع يلقى يقلب على ليكزارسيس، فهو غادي يلقاه في رابط الوصف هنايا لتحت، غادي يلقى لا سيري ديال لي زيكزارسيس يقدر يتيليشارجيهم ويخدمهم عادي تفرج لا فيديو. دونك اهم حاجه هو انك تحاول تخدم ليكزارسيس هو الاول، تشوف لي ديفيكولتي اللي كاينين عندك و يعني من بعد عاد تجي تشوف لا كوريكسيون هنايا. لا دوزيام دي شوز هي كاينين جوج ديال هاد الملخصات هادو. دونك الملخص المهم سورتو في هاد الدرس ديال ليتود دو فونكسيون هما لي برونش انفيني مع لي اسامبتود. فدونك انا هاد الورقه ضروري غادي نحطها حدايا داكوغ. دونك بوغ فيغ غادي نبقى نشرح لكم يعني او ميم طون فاش نوصلوا لشي كالكول ولا شي انتربريتاسيون غادي نحاولوا نشوفوا في الورقه، نقلبوا على الانتربريتاسيون في الورقه. وهنايا بيان سور سي الا بغينا نشوفوا سورتو لي بوين دو سيميتري ولا لي زاكس دو سيميتري بغينا نبينوهم في شي تمرين داكوغ، بلوس لا كونفكسيتي ديال اولا لي بوين دانفليكسيون ديال واحد لا فونكسيون داكوغ. دونك على بركة الله غادي نحاولوا نبداو بالاكزيرسيس نيميرو 1. دونك غادي نخلي هادو هنايا في الجنب، ندي هاد الورقات في الجنب. دونك نشوف ليكزيرسيس نيميرو 1 شنو تيقول ليا داكوغ. دونك في ليكزيرسيس نيميرو باردون ليكزيرسيس نيميرو 2 شنو عطاني؟ دونك عطاني دو فونكسيون. عطاني لا بروميير فونكسيون f de x égale à x carré moins x plus 1 sur 2 moins x. Donc هاد لا فونكسيون هادي عطا ليا معرفه تيل كو x خصو يكون ديفيرون دو 2. دونك هو عطا ليا في ليكزيرسيس، دونك بلا ما نحتاج انني نحسب دي دو اف ولا لو دومين ديفينيسيون، فهو عطاني لو دومين ديفينيسيون مباشره هنايا. عطاني اون دوزيام فونكسيون اللي هي جي دو x كتساوي سينوس x sur x, donc bien sûr pour x différent de 0. Très bien. Donc غادي نحط لي فونكسيون ديالي هما الاولين قدامي. après je passe les c'est-à-dire les questions d'accord. donc السؤال الاول قال لي déterminer la limite de f en plus l'infini et moins l'infini. donc غادي نحدد. donc السؤال الاول نحددوا la limite. donc غادي نديروا l'étude ديال la fonction f. donc la fonction g غادي نخليوها حتى après. donc غادي نمشيو نشوفوا la limite ديال f plus l'infini في moins l'infini. donc la limite de f de x plus l'infini فشنو كتساوي ليا؟ c'est la limite غادي نكتب التعبير ديال f x carré moins x plus 1 sur 2 moins x d'accord plus l'infini. très bien. donc la limite plus l'infini عرفنا أننا حنايا كنحسبو هنايا في plus l'infini ندي un polynôme sur un polynôme. فالقاعدة ديال هاد لي بولينوم سور بولينوم يدار فاش كيكون فيها الكسر. دونك كناخدو الأس الأكبر أس هنايا الفوق اللي هو إكس كاري، ولتحت غادي ناخد العدد اللي عنده أكبر أس ولا لا فاريابل اللي عندها أكبر أس اللي هي موان إكس. دونك غادي نختزل بواحد الإكس مع واحد لو دو هنايا، غتبقى ليا إيكال لا ليميت في بلوس لانفيني ديال اش ديال موان هاد لو موان مع إكس غيبقى ليا الفوق ديال موان إكس. إلا عوضت دابا غادي تعطيني plus l'infini هنايا فوا موان هي موان لانفيني داكوغ. دونك انا حسبت لا ليميت هنايا. تاني حاجه هي نمشي نحسب لا ليميت في موان لانفيني داكوغ. دونك لا ليميت في موان لانفيني بنفس الطريقه ديال اف دو اكس، يعني بنفس الطريقه غادي نديرو لي ميم كالكول غادي نلقاوها انها كتساوي ليا لا ليميت في موان لانفيني ديال موان إكس، يعني نفس التبسيط. دونك غادي نجي هنا نعوض إكس بموان لانفيني فوا موان فوا موان سي بلوس، دونك كتعطيني هنايا بلوس لانفيني داكوغ. دونك هذا السؤال يعني التمرين الأول هذا لو أ. لو بي شنو قال ليا؟ Il y a peut-on déduire l'existence d'une asymptote pour la représentation graphique C de f en plus et moins l'infini. واش نقدروا نلقاو شي اسامبتوت هنايا ولا لا؟ دونك هنايا الا جبت لكم دونك لا فوي اولا الخطوط غادي نديرها اون فاس معايا. اشنو حسبنا حنايا؟ حسبنا لا ليميت بلس لانفيني
Donc, la limite lorsque x tend vers l'infini, tend vers plus l'infini, et lorsque x tend vers l'infini, شنو لقيناها في لو ريزولتا؟ لقيناها كتساوي ليا موان لانفيني. دونك هنايا لقينا موان لانفيني، هنا كتساوي بلوس لانفيني. اللي كيهمني هو انني حسبت لا ليميت ديال واحد لا فونكسيون في اكس طون فيغ لانفيني، سوا بلوس لانفيني سوا موان لانفيني، وعطاتني ان ريزولتا اللي فيه بلوس او لا موان لانفيني. دونك باش نقدر بور اون ديدوير واش عندي شي اسامبتوت، في الحد الان ما نقدرش جو بو با ديدوير كو جي اون اسامبتوت. داكور. دونك اول حاجه خصني نمشي نحسب هاد f de x على x. داكوغ. نمشيو نحسبو f de x على x ونحسبو لا ليميت ديالها ونشوفو شنو غادي تعطينا ابخي. داكوغ. دونك غادي اول حاجه هنايا باش نقدروا نجاوبو على السؤال ديالنا، اول حاجه غادي نمشيو نحسبو f de x sur x. دونك كالكولون دابور اول حاجه نمشيو نحسبو f de x على x pour en déduire les asymptotes، ولا باش نقدر نهضر على les asymptotes. دونك اول حاجه غادي نمشيو نحسبوا لا ليميت لوغسك x tend vers l'infini ديال اش؟ ديال f de x sur x. غنحسبوها في لو كان الاول في موان لانفيني، ونحسبوها في لو كان الثاني يعني في لا ليميت بلوس لانفيني. دونك اول حاجه نمشيو نحسبوا لا فونكسيون ديال f de x sur x. شنو غادي تساوي؟ f de x شنو هي؟ سي x كاري موان x plus 1 sur 2 moins x فوا واحد على x. دونك فوا واحد على x هذا هي مقسمة على x. دونك شنو غتعطينا الفورس؟ دونك سي x كاري موان x plus 1 sur هاد x. دونك سي 2x x فوا موان 1 سي موان x كاري. دابا نمشي نحسب لا ليميت. اور لا ليميت في بلوس لانفيني لوغسك x tend vers بلوس لانفيني ديال f de x على x سي هي لا ليميت في بلوس لانفيني ديال هاد العدد اللي حسبنا f de x على x كتساوي ليا سي x كاري موان x بلوس 1 sur 2x موان x كاري. قلنا بولينوم مقسوم على بولينوم، بغينا نحسبو لا ليميت في بلوس لانفيني، سي غتعطيني هنايا الأس الكبير اللي هو x كاري على الأس الكبير هنايا اللي لا فاريابل اللي عندها الأس الكبير اللي هي موان x او كاري. x كاري مع x كاري غادي تختزل، غادي يبقى ليا موان 1. داكوغ. دونك غتبقى ليا موان 1. تري بيان. ونتابع دابا شنو درنا. حنا دابا راه مازال يلاه حسبنا في بلوس لانفيني، مازال خصني بيان سور نحسب في موان لانفيني. دونك حسبنا لا ليميت لوغسك x tend vers l'infini لقينا لو ريزولتا لانفيني. حسبنا f de x على x ما لقيناش زيرو، لقينا موان 1. ما لقيناش لانفيني، لقينا موان 1، يعني لقينا واحد العدد اللي هو ديفيرون دو زيرو. داكوغ. دونك باش نقدر نزيد واش نقدر نعطي شي انتربريتاسيون، مازال هادو كل لقيناهم غنعطيو الانتربريتاسيون ديريكتومون. سينون دابا خصني نمشي ضروري عاوتاني ندير هاد لي كالكول ديال f de x moins ax. داكوغ. دونك f de x moins ax. تري بيان. دونك نكمل مع بلوس لانفيني، عاد نفس الخدمه نديرها عاوتاني مع موان لانفيني. داكوغ. دونك ensuite شنو غادي نديرو؟ كالكولون لا ليميت ياك في بلوس لانفيني كنحسبو هنايا في بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال f de x موان a فوا x، و a لقيناه هو موان 1. داكوغ. دونك a موان هي موان 1 شحال غتساوي ليا؟ دونك سي جو كالكول اول حاجه نمشيو نحسبو f de x موان ax اللي هي f de x. a قلنا شحال لقينا؟ a هي موان 1، لقيناها هي موان 1. دونك موان 1 فوا x c'est-à-dire f de x موان في موان سي بلوس x. نمشي نحسب هاد العدد هو الاول. دونك شنو غادي يعطيني هاد العدد؟ دونك f de x بلوس x. دونك غادي نكتب f de x اللي عندي هي هادي التعبير ديالها هو هذا x كاري موان x بلوس 1 sur 2 moins x plus هاد le x. D'accord. Et je fais mes calculs. Donc غادي نوحد المقامات 2 moins x هو المقام موحد. شنو غادي تعطيني هنايا؟ سي x كاري moins x plus 1 donc هنايا فوالا x fois 2 c'est هي plus 2x x fois x donc il y a moins x au carré. D'accord. Et je calcule donc x au carré غادي تمشي ليا مع x au carré
moins x مع plus 2x غيبقى ليا x plus 1 sur 2 moins x. D'accord, donc x plus 1 sur 2 moins x. هادي شنو هي؟ هادي سي حسبنا هاد العدد. دابا نمشي نحسبلو لا ليميت ديالو. alors la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال هاد العدد ديال x plus 1 sur 2 moins x. donc plus l'infini ديال واحد الكسر قلنا سي لا ليميت ديال أكبر أس على أكبر أس. دونك x على moins x. x غيتختزل مع x غتبقى ليا moins 1. داكوغ، دونك حسبت هاد لا ليميت لقيتها كتساوي ليا واحد العدد. فوالا، دونك أول حاجة حسبنا هادي، حسبنا اف دو اكس على اكس لا ليميت، لقينا هادي واحد العدد ديفيرون دو زيرو. حسبنا لا ليميت ديال اف دو اكس موان ا اكس، ياك ما طحناش في لانفيني، طحنا في واحد العدد بي. دونك نقدر نقول هاد لا اولا ندير هاد لا ديدكسيون. داكوغ، دونك لا ديدكسيون ديالي هي la suite. Donc C de f admet une asymptote oblique. L'équation ديالها هي ax plus b. alors ياك تعرف شنو درنا هنايا؟ درنا دي كالكول. دونك درنا دي كالكول، حسبنا، مشينا حسبنا من هنا، يعني باش نتبعو الخطوات. حسبنا لا ليميت في بلوس لانفيني لقيناها كتساوي هاد العدد. دونك حسبنا كما شفنا فيها حنا حسبنا لو ا، لقينا العدد ا شحال كيساوي. حسبنا كذلك اف دو اكس موان ا اكس، لقيناها كتساوي ليا واحد العدد، هاد العدد غادي نسميوه بي. داكوغ، دونك شنو كنقولو في لانتربريتاسيون؟ الوغ سي دو اف admet une asymptote. D'accord, كيفاش دايره هاد لاسامبتوت؟ اون اسامبتوت اوبليك مايله ديكواسيون. ليكواسيون ديالها هي y تتساوي شحال لقينا في ا لقينا فيها ناقص واحد، يعني ناقص واحد في x زائد b، و b شحال لقينا فيه؟ هو لقينا فيه حتى هو ناقص واحد. داكوغ، هي ناقص x ناقص واحد ناقص x ناقص واحد. تخي بيان، دونك لقينا أن هادي سي اون اسامبتوت فين au voisinage. فين حسبنا لا ليميت؟ حسبنا لا ليميت هنايا في بلوس لانفيني. دونك لا ليميت حسبناها في بلوس لانفيني au voisinage de بلوس لانفيني. داكوغ، دونك هادي هي لانتربريتاسيون غرافيك، ولا هادي هي لا بوسيبيليتي باش تكون عندي اون اسامبتوت ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك هذا ما غاديش نعاود لي كالكول، ولكن بنفس الطريقه، دو لا ميم فاسون، بنفس الطريقه، يعني بنفس الطريقه تماما، دو لا ميم فاسون غادي تلقاو. يعني شنو هي لا ميم فاسون؟ لا ميم فاسون كنقصد بها اننا حسبنا لا ليميت، يعني في الجهه الاخرى حسبنا هادي في بلوس لانفيني، حسبنا لا ليميت عاوتاني في موان لانفيني، لقيناها كتعطيني بلوس لانفيني. دو اف دو اكس لقيناها كتساوي بلوس لانفيني. داكوغ، غادي نمشي نحسب لا ليميت دو موان لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس. بيان سور اف دو اكس سور اكس حنا ديجا حسبنا العدد، لقيناه شحال؟ لقينا اف دو اكس سور اكس هي هادي، لقيناها كتساوي لينا x au carré moins x plus 1 على 2x moins x carré، اللي هي في موان لانفيني غادي تعطيني x carré، يعني الأس الكبير على الأس الكبير غتعطيني حتى هي موان زان، دونك غتعطيني واحد الأ. وبيان سور حسبنا لا ليميت، يعني غادي نحسبو لا ليميت في موان لانفيني ديال اف دو اكس موان ا اكس مع موان مع هاد ا فيه موان، دونك ستادير غتعطيني بلوس اكس كيما حسبناه هنايا بيان سور. داكوغ، كيما حسبنا هنايا لا ليميت دو اف دو اكس موان ا اكس اللي عطاتنا في الاخر، ستادير عطاتنا لا ليميت اننا خصنا نمشيو نحسبو لا ليميت ديال اف دو اكس بلس اكس. نفس الشيء غادي نحسبو هنا لا ليميت ديال اف دو اكس بلس اكس، ولكن هاد المره في موان لانفيني، وغادي نلقاو بيان سور يعني دو لا ميم فاسون في بلوس لانفيني غادي نطيحو في هاد لو كا هذا، غادي نلقاو حتى بي تيساوي موان زان. دونك شنو؟ دونك هاد لا دغوات هادي هي غادي تكون عندي اسامبتوت في بلوس لانفيني، وفي نفس الوقت غتكون عندي اسامبتوت في موان لانفيني. دونك غادي نقدروا ندير واحد الاستنتاج دو سي اف. دونك ادمي
une asymptote, d'accord, oblique d'équation, l'équation y égale moins x moins 1 au voisinage, au voisinage, de moins l'infini. La première, حسبنا la limite plus l'infini, d'abord حسبنا la limite moins l'infini, d'accord? Donc passons à la question suivante. Donc la question 2, je donc que je dois montrer que quel que soit x supérieur strictement à 0, g de x est borné entre moins 1 sur x et 1 sur x, d'accord? Donc pour l'instant, d'abord, il faut peut-être g de x. Donc g de x c'est il y a sinus de x sur x, d'accord? Quel que soit x différent de 0. Donc, on a la condition x c'est différent de 0. D'accord? Donc, أول حاجة غادي نبينو مادام أنا عندي خصني نبين أن هاد لا فونكسيون إلي بورني يعني محصورة ما بين موان 1 sur x et 1 sur x. أول حاجة غادي نبداو بها قلنا كنلاحظوا أن هاد لا فونكسيون عندي فيها لو سينوس دو x. إحنا كنعرفوا شنو؟ كنعرفوا أن لو سينوس محصور ما بين ناقص واحد et واحد. D'accord? Donc, ما بين ناقص واحد et واحد. Très bien. دونك باش نوصلوا من سينوس اكس نوصلوا لسينوس اكس على اكس يعني كنضربوا في واحد على اكس. غادي نشد هاد العدد غادي نضربوا في واحد على اكس. اور واحد على اكس كيفاش داير؟ سي ان نومبر اللي هو بوزيتيف. علاش؟ سي ان نومبر بوزيتيف علاش؟ حيت هو قال لي جو دوا مونطري ان هادي بورني في هاد الوقيته فوق امتى الا كان عندي اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. الا كان اكس بوزيتيف يعني واحد على اكس حتى هي الي بوزيتيف. دونك غادي نضربوها في واحد العدد اللي هو بوزيتيف. قلناها علاش؟ داكوغ. دونك ولا دو موان 1 غادي نضربها في 1 سور اكس غتعطيني هي موان 1 سور اكس. سينوس اكس في 1 سور اكس هي سينوس اكس على اكس اي 1 مضروبها في 1 سور اكس هي 1 سور اكس. داكوغ. دونك هذه شنو عندي؟ هذه هي جي دو اكس. الوغ وصلنا ان جي دو اكس محصوره ما بين 1 سور اكس اي موان 1 سور اكس. D'accord? Donc, on a démontré c'est-à-dire la fonction de l'étani. La deuxième des choses, il y a en déduire la limite de g en plus l'infini. Donc, je dois en déduire la limite de g en plus l'infini. Donc, limite de g de x lorsque x tend vers plus l'infini. Je vais dire le bien sûr, il y a la limite de g plus l'infini ديال sinus x sur x. Or, il a عوض sinus ديال plus l'infini. كنعرفوا أن sinus plus l'infini ما نقدروش نحددوها. Donc ما معروفاش la limite ديالي في sinus plus l'infini. D'accord? Donc, c'est-à-dire هادي c'est une limite اللي هي inconnue. Or, باش نحيد هاد المشكل اللي عندي غادي نحاول نحيدها بهاد لا غولاسيون اللي وصلنا ليها هنايا. D'une autre manière, d'une autre façon, on sait que la limite, lorsque x tend vers plus l'infini, ديال 1 sur x, ديال هذا كتساوي ليا la limite, lorsque x tend vers plus l'infini, ديال moins 1 sur x, ديال هذا العدد وبجوجهم تيساويو ليا 0. واحد على plus l'infini هي 0. داكوغ. moins 1 على plus l'infini هي 0. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي لقيت ان لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون كتمشي لزيرو ولا ليميت ديال هاد لا فونكسيون كتمشي لزيرو. دونك عندنا واحد لو تيوريم كنسميوه لو تيوريم دو جوندارم. دونك كنقدروا نستنتجوا دونك دو ليميت ديال جي دو اكس الا كانت هادي غتمشي لزيرو وهادي غتمشي لزيرو دونك اوتوماتيكمون جي دو اكس حتى هي لوغسك اكس طون فيغ بلوس لانفيني راه غادي تمشي ليا لبلوس باردون لزيرو ماشي لبلوس لانفيني راه تمشي ليا لزيرو. داكوغ. وحنا حسبنا لا ليميت في هاد لو بوين هذا. السؤال اللي من بعد منه قال لي peut-on déduire l'existence d'une asymptote pour la représentation graphique يعني ديال سي دو جي en plus l'infini. واش نقدروا نلقاو عند هذه une asymptote
في الجهة ديال بلس لانفيني. بيان سور غادي نرجع هنا شنو حسبنا لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ بلس لانفيني لقيناها كتساوي ليا زيرو. دونك غادي نرجعو لهنايا حسبنا لا ليميت ديال واحد لا فونكسيون لوغسك اكس طون فيغ، دونك هادي مغاديش نخدم بها، لوغسك اكس طون فيغ لانفيني. وشنو لقيناها في لو ريزولتا؟ لقينا في لو ريزولتا ما لقيناش لانفيني، لقينا زيرو، لقينا واحد العدد معروف. داكور لقينا زيرو. دونك شنو كنقول ان سي اف ادمي اون اسامبتوت. دونك اون بو ديدوير كو يا اون اسامبتوت سميتو ليكواسيون ديالها هي y ايكال ا زيرو. داكور donc C de G admet une asymptote ياك. كيفاش قلنا هاد لاسامبتوت كيفاش دايره؟ دونك اون اسامبتوت اللي هي اوريزونتال و ليكواسيون ديالها ديكواسيون y ايكال ا زيرو. ونقدر نبدل هذا y ايكال زيرو نقول سي دو اف ادمي شنو هي y ايكال زيرو؟ هو لاكس دي زابسيس. ادمي لاكس دي زابسيس كوم اون اسامبتوت اوريزونتال au voisinage bien sûr فين حسبنا لا ليميت au voisinage de plus l'infini. D'accord. Donc هكا كنكون عطيت لاسامبتوت ديالي في هاد بالنسبه للجي au voisinage de plus l'infini. ندوزو للسؤال الثالث اللي من بعد من هذا. شنو قال لي؟ قال لي déterminer en vous inspirant de la question précédente la limite de g en moins l'infini et en déduire l'existence d'une asymptote à C de G, d'accord, en moins l'infini que l'on précisera, d'accord. Donc يعني on vous espère يعني نحاولوا نتانسبيراو من هاد لا كيسيون اللي من قبل اللي هي لا كيسيون 2 باش نحسبوا لا ليميت ديال جي في موان لانفيني. دونك نفس القضيه علاش قال لي اون سانسبيرون د هادشي. الا مشينا نحسبوا لا ليميت دو جي في موان لانفيني ماشي في بلس لانفيني، هي لا ليميت ديال هادي في موان لانفيني غادي تعطيني واحد لا ليميت اللي هي انكونيو. دونك غادي نستعمل لو تيوريم دو جوندارم. دونك هنايا كالكولون شنو بغينا نحسبوا لا ليميت دو جي دو اكس لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني شحال تساوي. Donc, d'après la question 2, on a limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال g de voilà ديال g de x ديال 1 sur x كتساوي ليها limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins 1 sur x كتساوي ليها 0. D'accord. Donc يعني بنفس la méthode. Alors la limite de g de x lorsque x tend vers moins l'infini. Donc g de x محصورة ما بين هاد العددين، هذا كيمشي لزيرو وهذا كيمشي لزيرو. دونك لا ليميت ديال جي كتمشي حتى هي لزيرو. دونك هنا عندي نفس l'interprétation ce qui signifie que g voilà que c de g admet une asymptote, d'accord, verticale d'équation, l'équation ديالها y égale à 0 au voisinage. دابا حسبنا فين في موان l'infini au voisinage de moins l'infini. وهكا كنكون بينت ان سي دو جي عندها دي زاسامبتوت في هاد لو ولا في هاد يعني في الاتجاه ديال moins l'infini. Donc la quatrième question, je note établir le tableau de signes de 2 moins x. Donc le tableau de signes de 2 moins x. Donc une question اللي هي simple. غادي نحط 2 moins x. هذا x فوقاش كتنعدم هذه كتنعدم ليا في جوج. Lorsque x égale 0 هذه غادي تعطيني 0. هنايا لو سيني هنا غيكون عندي نيجاتيف هنا بوزيتيف. داكور. دونك هذا هو لو طابلو دو سيني. بيان سور هذا لو طابلو دو سيني مادام طلب مني لو طابلو دو سيني ديال هذه سي فري سي اون كيسيون اللي هي سامبل، ولكن سي نورمال انني غادي نحتاجها يعني من بعد في لا في لي كيسيون سويفون. داكور.
دونك فالسؤال الموالي اللي هو هذا يعني 4A، عندي 4B. شنو طلب مني؟ سيطلب مني انني نحسب لا ليميت ديال اف. دونك غادي نمشيو نحسبوا لا ليميت دو اف. دونك ليميت lorsque x tend vers لا ليميت فاش في 2 بلس دو اف دو x شحال كتساوي ليا؟ سي لا ليميت lorsque x tend vers 2 بلس ديال اش؟ ديال التعبير ديال اف هو x كاري موان x بلس 1 سور 2 موان x. وغادي نحاول نحسب نشوف هاد لا ليميت شحال غتعطيني. دونك الفوق الى عودت غتعطيني 4، جوج او كاري هي 4 ناقص جوج زائد 1. دونك هي 4 ناقص جوج زائد 1. دونك سي ان نومبر اللي هو بوزيتيف غيعطيني دونك هي 3. داكوغ. ولتحت شنو غادي تعطينا فين كنحسبو حنايا لوغسك اكس يعني في 2 بلس يعني على يمين الصفر. دونك هنا على اليمين الصفر هنا شنو غادي تعطيني؟ غادي يكون لو نومبر بوزيتيف. دونك غتعطيني ان زيرو بلس. دونك نومبر بوزيتيف على زيرو بلس غتعطيني بلس لانفيني. دونك هادي سي بلس لانفيني. داكوغ. دونك سي بلس لانفيني. نقدر ندير انتربريتاسيون الى بغيت دابا، سينو حتى نحسب. فوالا دونك نعطي لي اسامبتوت. شنو كتعني ليا هاد الكتابه؟ غادي نجيو نشوفو هنايا في الشكل. دونك حسبنا ليميت فاش في واحد العدد ولقيناها كتعطيني لانفيني. دونك شنو تنقولوا؟ ان عندي واحد لاسامبتوت اللي هي فيرتيكال اللي كتكون عموديه على محور الفصيل على لاكس دي زابسيس. دونك غادي نقولوا هنايا سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ياك vers بلس لانفيني في الاتجاه ديال بلس لانفيني ياك. وفين هادشي او فوازيناج ديالاش؟ او فوازيناج دو 2 بلس يعني على الليم ديال 2 بلس. على الليم ديال 2 بلس عندها واحد لاسامبتوت في الجهه ديال بلس لانفيني. داكوغ. et je calcule aussi la limite lorsque x tend vers 2 moins ديال f de x. يعني لا ميم شوز. غادي نمشي نعوض هنايا غادي تعطيني دونك سي 4 ناقص جوج زائد 1 على 2 موان 2 موان يعني 2 موان 2 موان غتعطيني ان زيرو موان. دونك 2 موان 2 موان هي ان زيرو موان. دونك عدد موجب على زيرو موان غتعطيني موان لانفيني. داكوغ. دونك في اليسر ولا اغوش دو 2 كاين عندي اون اسامبتوت. دونك غادي نقول هنا سي اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال دو فيغ موان لانفيني في الجهه ديال موان لانفيني لتحت. داكوغ. au voisinage de 2 mois. D'accord. au voisinage de 2 mois. دونك هادشي من بعد بيان سور راه غادي نحاول هاد لي زاسامبتوت راه غادي يعاونوني في الرسم ديال لي فونكسيون ديالي في لي دو فونكسيون ديالي. داكوغ. دونك هنايا لقينا au voisinage de 2 mois عندي لاسامبتوت. Très bien. Donc passons la question suivante ou la question 5. Donc la question 5 فطلب مني نحسب f'. D'accord. Donc la question 5 il y a calculer f'. Donc f' de x شنو كتساوي ليا؟ c'est x carré moins x plus 1 sur 2 moins x prime. donc عدد مقسوم على عدد فغادي نستعملو القاعدة u على v' اللي هي u' fois v moins u fois v' sur v au carré. هذه هي القاعدة اللي غادي نستعملو. دونك سي u هي هاد الفوقانية. دونك x carré moins x plus 1 prime غدير لها الاشتقاق ديالها لا ديريفي ديالها فوا v اللي هي 2 moins x moins la dérivée ديال v اللي هي 2 moins x prime fois u اللي هي x carré moins x plus 1 sur 2 moins x le tout au carré. D'accord. Et je calcule, j'évalue, simplifie les calculs ديالي هنايا. Très bien. La dérivée ديال x carré هي 2x. La dérivée ديال x هي 1 fois 2 moins x moins la dérivée ديال 2 c'est 0. La dérivée ديال x c'est ديال moins x هي moins 1. Donc c'est moins 1 fois x carré moins x plus 1 sur 2 moins x au carré. J'essaie encore de simplifier. Ça donne 2x fois 2, donc c'est 4x. 2x fois moins
x est moins 2x carré. Moins 1 fois 2, c'est moins 2. Moins 1 fois moins x, donc c'est plus x. Moins fois moins, c'est plus 1. يعني غادي ندير هنايا plus غادي نحيد الأقواس هنايا. Donc x carré moins x plus 1 sur 2 moins x au carré. Et je simplifie encore. شنو عندي هنايا؟ عندي voilà plus x moins x. غتعطيني 4x هنايا. Voilà moins 2x carré plus x carré هي moins x carré. Donc غتبقى لي moins x carré. ها هي من هادو بجوج. Plus 4x moins 2 plus 1 هي moins 1 sur 2 moins x le tout au carré. Donc هادي شنو هي؟ هادي c'est f' de x. D'accord? C'est f' de x. Donc voilà, après donc le 5b. Donc le 5b, on a étudié. Donc étudions le signe de f' de x. D'accord? Donc nous devons étudier le signe idéal f' de x. Très bien. Donc pour étudier le signe de f' de x, on va voir f' qui est le maqam, il est au carré, donc le dénominateur est positif. D'accord? On a 2 moins x au carré est toujours positif. D'accord? Je me dis qu'il y a le signe. Alors, le signe de f' de x est celui du polynôme. Celui du polynôme, le moins x carré plus 4x moins 1. Donc le signe idéal de f' est positif. Donc le signe idéal f' qui est le signe idéal. Il est positif, f' positif, il est négatif, f' négatif. Donc c'est un polynôme deuxième degré. Il faut le signe idéal. Donc on a le discriminant. Donc calculons delta. Donc delta c'est donc c'est b au carré, il y a 4. Donc au carré 4 au carré, donc 4 au carré, donc c'est 16, moins 4, donc moins 4 à C, donc A c'est moins 1, et C c'est moins 1, donc chaque cas c'est 16, moins, voilà, moins c'est plus, donc il y a moins 4, donc 16 moins 4, ça s'atteint 12, donc 12 c'est عدد موجب. Donc voilà, donc le delta est positif, c'est-à-dire le polynôme a 2 points, donc les x1 et x2, donc c'est moins b, donc c'est moins 4, moins racine delta, moins racine 12, sur 2 fois a, donc sur 2 fois a les moins 1. Si je calcule, donc allez on a moins 4 moins 2 racine 3 sur moins 2. غادي واحد العدد اللي هو بوزيتيف. هاد لي موان كاملين غيمشيو، دونك غادي واحد العدد اللي هو بوزيتيف. غنعمل غنختزل بجوج هنا وبجوج هنا وبجوج هنا، دونك غادي تبقى لي هنا غتبقى لي جوج بلس راسين 3. دونك هذا هو x1 العدد الاول. العدد الثاني x2 دونك هو موان 4 بلس 3 راسين 2 راسين 3. دونك يعني نحاول نختزل هنايا مباشرة فوا 2 موان 1 اللي هي موان 2. داكوغ، دونك هاد 2 مع 2 غادي تمشي ليا هنايا، غتبقى ليا الفوق الى طلع ليا دونك فوالا غتبقى ليا الفوق، غتبقى ليا واحد جوج وهنايا موان راسين 3. سي نورمال غادي يكون هو المرافق لو كونجوغي ديال هاد العدد هذا. داكوغ، et voilà كنوصل لا dernière question اللي تيقول ليا dresser le tableau de variation. دونك فوالا غادي ندير ليتود دو سين، نكمل في هاد 5 بي ونزيد عليه لو 5 سي.
Donc غادي نمشي ندير اوتوماتيكمون ندير لو طابلو دو سيني ديال اف بريم en même temps le tableau de variation. Ah ouais, on dit le x. On dit la fonction ديالي c'est معرفة من moins l'infini لا ما معرفاش في العدد جوج. D'accord. f de x ما معرفاش في جوج. هي راه عطيناها في الاول. donc f de x ما معرفاش في 2. donc غادي نحيد هنايا 2 حتى f prime ما معرفاش في 2. donc هاد لي دو بوين غادي نحيدهم هنايا. donc هنايا f prime وهنايا f. donc راه tout le monde كيعرف يدير لو طابلو دو فارياسيون. بقى ليا هنايا 2 كاين عندي 2 موان راسين 3 و 2 بلس راسين 3. donc 2 بلس راسين 3 راه اوتوماتيكمون غادي يجي في هذا الاتجاه هذا و 2 موان راسين 3 راه سي نورمال غتجيني هنايا صغيره على جوج. اي الوغ شنو عندي هنايا لو سيني لقينا هنايا لي دو لقينا ان دلتا بوزيتيف. دونك لو سيني ديال هذا العدد سي كنقولوا عكس اشاره ا داخل الجذرين واشاره ا خارج الجذرين. يعني هنا غادي تكون هنايا بوزيتيف وهنايا اور هاد لي غاسين ديالها غادي تكون نيجاتيف. دونك هنا غادي تكون عندي لا فونكسيون ديكرواسونت كرواسونت كرواسونت ديكرواسونت. داكوغ. وغادي نشوفوا لي ليميت اللي ديجا حسبنا باش نكملوا باش بور كومبليتي هاد الاعداد هادو. هنايا بيان سور غادي نحسبوا ليماج ديال 2 موان راسين 3 وهنا غادي نحسبوا ليماج ديال 2 بلس راسين 3. دونك هذا المينيموم وهذا الماكسيموم. لا ليميت في 2 بلس كنا حسبنا ديجا لا ليميت في 2 بلس شحال لقينا فيها. دونك غادي نحاول نشوف هنايا لي ليميت لقينا فيها جو بونس في 2 بلس لقينا هنايا موان لانفيني. دونك هنايا هادو راه الا رجعتو تشوفوهم هنا لقينا موان لانفيني وهنا لقينا بلس لانفيني. داكوغ. هنايا لا ليميت في بلس لانفيني on l'a déjà calculé. donc bien sûr la limite في moins l'infini لقيناها هي plus l'infini. la limite في moins l'infini لقيناها هي plus l'infini و la limite في plus l'infini لقيناها هي moins l'infini. et donc هنايا كنشوف دونك كاين عندي هنايا كاين عندي اون سيغتان لوجيك. يعني غادي تكون من بلس لانفيني لهاد العدد غادي تكون ديكرواسونت ومن هاد العدد لبلس لانفيني عاوتاني غتولي كرواسونت. دابا من موان لانفيني غتكون كرواسونت بوي décroissante. Donc السؤال اللي ما عطاونيش هنايا سي هو pour tracer la fonction ديالي ولا pour tracer le voilà tracer la courbe de f هاد في واحد المعلم. دونك انا غادي نزيدها هنايا ميم سي هما ما عطاوهاش. دونك فوالا هذا او اكس و y. داكوغ. دابا غادي نحاول نبدا نجمع جميع المعلومات اللي شفنا هنايا في هاد لا فونكسيون غادي نبقى نحاول نجمعهم. اول حاجه غادي نديرها هاد لو طابلو دو فارياسيون نحاول نديرو هنايا. داكوغ. غادي نشوف 2 موان غاسين 3 مع الصوره ديالها. دونك حاولوا تحبسوا لا فيديو حسبوا نتوما الصوره ديال هاد ليماج شحال غادي تلقاوها بالضبط. داكوغ. دونك فوالا نتوما عندنا هنايا حاولت مشيت حسبتهم لقيت ان الصوره ليماج ديال اف ديال هاد العدد 2 بلس راسين 3 لقيتها هي موان 6 فاصلة 46. دونك موان 6 فاصلة 46. دونك جو في اسيي دو لا فيغ هنايا. المهم غادي نصغر شويه هاد ليشيل هذا. دونك هي 2 بلس راسين 3 تقريبا هي واحد 3.73. دونك ها واحد جوج ثلاثة 3.73 تقريبا هنايا. داكوغ. دونك غادي ندير هادي هي موان 2 موان 4 موان 6 نزيد نقص عاد. دونك ندير هنايا موان 3 هنايا موان 6. دونك موان 3 موان 6. انا بدلت شويه هاد ليشيل غير حيت ما عنديش ليسباس دونك باش نقدر نرسم لا فونكسيون هنايا. دونك موان 6.45 سي بريسك هنايا. دونك هاد لو بوين هذا في هاد لو بوين هذا شنو عندي في هاد لو بوين اللي حسبنا عندي ان اف بريم ايكالا زيرو. قلنا فاش تكون عندي اف بريم ايكالا زيرو تنديرو هنايا واحد لا بوتيت طونجونت بحال هكا. داكوغ. مزيان. دونك الحاجه الثانيه شنو هي سي غادي نشوف لقيت ان هاد 2 موان غاسين 3 هي تقريبا شي 0.46 و 2 موان غاسين 3 دونك فهي تقريبا شي 0.26. دونك هنايا واحد 0.26 غتجيني هنايا تقريبا 0.46 غادي يجيني واحد لو بوين قريب من هنايا شويه. دونك حتى هنايا عندي اون طونجونت. فوالا. دونك غادي عندي اف بريم
égale à 0 دونك عندي واحد لا طونجونت دايره بحال هكا داكوغ. الحاجه الثانيه هو عندي نحاول نرسم لي زاسامبتوت ديالي داكوغ. نحاول نمشيو نديرو لي زاسامبتوت اللي لقينا. غادي نشوفو في يعني كيسكون في هنايا. دونك عندي واحد لاسامبتوت ها هي في الجهات بلوس لانفيني وفي الجهات موان لانفيني داكوغ. دونك غادي نرسمو هاد لاسامبتوت هادي بحال هكا. عندي كوا دوطخ عندي لاسامبتوت حسبنا شي حاجه في دو بلوس و دو موان. دونك عندي دي زاسامبتوت. دونك عندي دي زاسامبتوت في دو بلوس. دونك on a calculé في دو بلوس فوالا. فوالا عندي هاد لاسامبتوت vertical voisinage de 2 plus. Donc 2 plus, donc l'équation ديال هاد l'asymptote هي y, donc pardon, هي x égale à 2. Donc غادي نمشي نرسم حيت l'asymptote elle est verticale. Donc غادي نمشي نرسم x égale à 2. Donc ها هي 1 2. هذه هي 2. غادي نرسم هنايا واحد l'asymptote verticale يعني تكون متوازية مع محور الأراتيب فوالا. دونك هادي سي ليكواسيون ديالها شحال هي x égale à 2 داكوغ تري بيان. دابا غادي نرجع على هذيك لاسامبتوت في 2 بلس في لا دغوات ديالها في 2 بلس شنو لقينا في 2 بلس فوالا لقينا دونك باردون هنايا يمكن عندي شي ايرور هنايا في 2 موان فوالا. دونك كنت كنشوف هنايا عندي شي ايرور هنايا بلس وهنايا موان. نعطيو الاكس شي عدد صغير على جوج غادي نلقاو ان نومبر بوزيتيف. نعطيو هنا شي عدد مثلا 3 2 ناقص 3 سي ناقص 1 دونك باردون. دونك هنايا غادي ترجعوا غادي تردوا البال انه درنا واحد ليرور في لا فيديو يعني في الاول. دونك غادي نشوفوا هنايا دونك x égale à 2. دونك هنايا شحال غنلقاو حيت هنايا 0 موان نلقاو هنايا موان لانفيني وهنايا غادي نلقاو في لو ريزولتا بلس لانفيني داكوغ. دونك في 2 بلس شحال لقينا في لو ريزولتا موان لانفيني. دونك غادي نمشي لموان لانفيني. دونك هنايا لا فونكسيون كتمشي لموان لانفيني في هاد في اليمين ديال جوج وكما لقيناها ها هي حيت موان لانفيني داكوغ. وغادي تمشي كرواسونت حتى لهاد العدد وتعاود تولي ديكرواسونت. دونك غادي تمشي حتى لهنا داكوغ. ها هي لا فونكسيون ديالي غتمشي بحال هكا وغتولي ديكرواسونت غير فين بالضبط فين غادي تمشي حتى نرسمو لها لاسامبتوت ديالها فين غتمشي داكوغ. دونك وهنايا في 2 بلس دونك في 2 موان باردون في الجهه الاخرى. دونك لا ليميت في 2 موان لقينا بلس لانفيني سيتادير لا فونكسيون غادي تكون هنايا اسامبتوت هنايا. دونك لا فونكسيون غادي تطلع من هنا غادي تكون جايه ديكرواسونت حتى لهنايا وطلع تعطيني واحد لاسامبتوت هنايا داكوغ. دونك شنو بقى ليا نكمل في هاد لابارتي مع هاد لابارتي نكمل لا فونكسيون في هاد لي دو بارتي. شنو كنا لقينا ان كاين عندي واحد لاسامبتوت اوبليك داكوغ. دونك واحد لاسامبتوت اوبليك. دونك هذيك ديال جي انا كنقلب غير على ديال اف حيت كنرسم اف. دونك ليكواسيون ديالها شنو هي y ايكال موان x موان 1. دونك y ايكال موان x موان 1 هذه اسامبتوت اوبليك. هي اسامبتوت اوبليك سوا او فوازيناج دو بلس لانفيني سوا في موان لانفيني حيت لقيناها فيهم بجوج داكوغ. دونك موان x موان 1 غادي نحاول نرسم هذا المستقيم هذا. غادي نرسمو باش نرسم واحد المستقيم خصني دو بوين. دونك غادي نعطي الاكس مثلا نعطيه الاكس 0 سي عطينا الاكس 0 شحال غيخرج ليا y غادي يخرج ليا موان 1 داكوغ. ها لو بروميير بوين. دونك هذا باردون هذا راه الاكس وهذا راه الاي راني قالبهم في نورمالمون خصني نكتبهم مقلوبين. لو دوزيام بوين نعطيو الاكس موان 1 شحال غيخرج لنا في y موان 1 مع هاد الموان هي بلس 1 غادي يخرج لنا في y 0. دونك كاين عندنا 0 موان 1 وكاين عندنا موان 0. دونك ها هو 0 موان 1 ها هو لو بوين الاول داكوغ. دونك 0 موان 1 في y. دونك هذا رسمت هذا لو بوين الاول. لو بوين الثاني هو موان 1 في x مع 0 داكوغ. دونك لاسامبتوت غادي دوز لي من هذا لو بوين اي من هذا لو بوين وغادي نحاول نرسم لاسامبتوت ديالي بحال هكا.
دوز ليا من هاد لي دو بوان. دونك تقريبا شي حاجة بحال هكا. تري بيان. دونك اون فوا رسمت لاسامبتوت، دونك شنو خص لا فونكسيون؟ خصها تمشي اسامبتوت مع هاد المستقيم، ما خصهاش تقطعو ليه ولكن تكون غادية معاه. لا ميم شوز هنايا، غادي تجي لي لا فونكسيون دايرة بحال هكا. دونك في الجهة ديال موان لانفيني غادي اون اسامبتوت، وغادي تكون هذه هي لا فونكسيون ديالي، ولا هذه هي سي دو اف كتكون من جوج ديال لي بارتي، من هاد لا بارتي اللي رسمنا هنا اي هاد لا دوزيام بارتي اللي رسمنا هنا. وهكا غادي نكونو سالينا مع هاد لي فونكسيون، مع هاد التمرين رقم جوج.